صباح النور، صباح الفرح والسرور، صباحكم برباحكم والخير والخمير يعم في مراحكم. واش راكم؟ راكم بخير؟ نتمنى كي يدخلكم هاد la vidéo تلقاكم في احسن الاحوال، والرحب بكل اللي انضموا لينا، نقول لهم نورتوني بطلتكم وما تنسونيش بال j'aime، وربي يزهلكم الايام ان شاء الله. وكما كتشوفوا في هاد الايام الباردين والايام تاع الشتاء، واش يليق لي؟ غير شربه لوبيا اعدس، هذا واش يليق. واليوم راني جيتكم باللوبيا بالمرقز، اللوبيا البيضاء bien sûr. وكما العادة والعوايد، قبل ما نبداو نصلوا ونسلموا على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاة والتسليم. ويلا نبداو بسم الله وعلى بركة الله. وكما راكم تشوفوا لهنايا اني شمخت اللوبيا ليلة كاملة، وهذه غد من داك مع الصباح bien sûr راني زدت شللتها واني درتها تغلي. ومن بعد ما غلات لي، شوفوا يدير هذه الرغوه البيضاء. كما نعرفوا هذه الرغوه هي اللي فيها les gaz. نجيبوا مغرفه ونحوها كامل هكذا ياتيك، وشوفوا نبقاو نخلطوا حتى نحوها تخلصنا هذيك الرغوه، وبعدها نغطوا عليها ونخلوها طيب كما لهنايا حوالي 10 دقائق، ولا ما تلحقش تلقاوها زبدة. alors لا تكون النوعية شابه تاع اللوبيا. وها لكم لهنا بعد ما غلات لي اني صفيتها، شوفوا كيف طابت لي الزبده، اني خليتها في كسكاس تقطر. ومن جهة واحدة اخرى داك الماء اللي صفيته كما انايا نخليها تتقاعد، هذاك التحرحير تاع اللوبيا نخليه يهبط للقاع لتحت، والماء الفوقاني هذاك من بعدها نرميه. هاي لكم لنا. ومن جهة واحدة اخرى نجوز نحرج اللوبيا ديالي. هاي لكم لهنا واش راني درت في la cocotte. راني درت كمية نتاع الزيت، واني درت فلفل حلو اللي كنت قلت لكم كنت درته في الصيف رحيته وخبيته. كذلك اني درت كمون، درت راس الحانوت، هاي ليك. وكذلك اني ضفت فلفل عكري حلو، واللي تحب دير الحار دير الحار. كما نعرفوا اللوبيا تحب الكمون بزاف، ماذا بينا نديرو شوية كمون بزياده. ولا هنا دقيت الفلفل مع الثوم، درت درسه هاني دقيتها في المهرز لهنايا، وبعدها هاني حرحرتها وهاني درتها في الطنجره. خليت الثوم هذاك تقلى لي شوية مع داك الفلفل الدريس، وبعدها هاني مرقت لهنايا. وشنو ما نمرقوش الماء بزاف، parce que هنا رايحين نضيفوا التحرحير هذاك اللي قلت لكم عليه اللي يحبط لنا في القاع في اللوبيا، ونخلوها تغلي مليح هذيك المرقه اللي نكونوا درناها في الاول. وبعدها راني ضفت عليها اللوبيا لهنا. هنا اللوبيا شوفوا حوالي 5 دقائق حتى ل10 دقائق ونطفوا عليها. شوفوا كذلك راني زدت عليها هذاك اللي قلت لكم عليه، نصفي الماء وندير هذاك التحرحير تاعها. هاي لكم لهنا، ونغطي عليها ونخليها حتى تتلبنا. قلت لكم ما تفوتش 10 دقائق. هاي لكم لهنايا، شوفوا لي كيفاش راهي عقدت لي وهي تلبات لي. شوفوا وهاني غطيت عليها bien sûr وخليتها. ولا هنا اللي حب يزيد يضيف لها شوية كمون من الفوق يضيف لها. ومن جهة واحدة اخرى اني نقلي في المرقاز لهنايا. هاي لكم لهنايا بعد ما قليت المرقاز هاني قدمته في صحن التقديم، وكان هذا هو افطوري حبيباتي. واللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. وهاي لكم لهنايا، وكما راكم تشوفوا حبيباتي حتى وهي لوبيا بصح صدقوني تجي واحد البنه فيها. شوفوا اللوبيا بالمرقاز باللحم بلا مرقاز بلاش وحدها، شوفوا هي بروحها تجي بنينه اللوبيا، surtout ديك اللي تكون خشينه وتكون ملحمة وطيابه. وحبيباتي هذه هي وهذا هو الفيديو تاع نهار اليوم، ونتمنى ان شاء الله يكون نال اعجابكم. ونقول لكم ما تنسونيش bien sûr بال j'aime وال partage باش تكبر عائلتنا. وما بقى لي غير نقول لكم لحقت la fin تاع la vidéo. تهلاو لي في رواحكم وتهلاو لي في صحتكم، احبكم في الله وفي امان الله.